يلا بينا نعمل فطير سريع لذيذ للفطار بأقل وقت ومجهود. الطريقة دي من أسرع الطرق لعمل فطير الأفران في البيت. هنعمله في البيت وكمان في الطاسة وعلى البوتاجاز. مفيش إنجاز أكتر من كده يا جماعة. ما تنسوش الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم إشعار والصوت الجديدة. يلا بينا كده نسمي الله ونشوف معانا مقاديرنا ايه. هنحضر طبق للعجن. انا هنا عملت كيلو دقيق لان انا عملت كمية. ممكن تقدري تقللي وممكن كمان تعمليه وتحطيه في الفريزر، لما تعوزي تطلعي وتسخني وتاكلي منه على طول. ونزلت على كيلو دقيق بمعلقة من الملح، وهنمكس الدقيق مع الملح، وهحط جنبي مية للعجن، وهبدأ انزل بالمية تدريجيا لحد ما اكون عجينة متماسكة. لما اوصل للمرحلة دي هبدأ ان انا اعجنه يا في الطبق يا على الرخامة، يا ممكن اعمل الخطوة دي كلها في العجان لو عندي عجان. بس المهم ان انا اعجنها كويس جدا لحد ما تعمل عرق معايا بالطريقة اللي انتم شايفينها دي، تبقى تمط كده معايا. لما اوصل للمرحلة دي لازم اسيبها ترتاح على الاقل نص ساعة عشان اعرف افردها كويس. وبعد مرور نص ساعة هنجهز صينية او جزء من الرخامة كده، هندهنه زيت وهنبدأ ان احنا نقسم الكرة الكبيرة اللي معانا دي على 4 قطع كبار، وهنرجع تاني نسيبهم يرتاحوا. الخطوة دي هتسهل عليكي جدا الفرد. هندهن بقى الرخامة او الكونتر بالزيت. هنبدأ بقى ان احنا نفرد الكورة دي. لازم نفردها كويس جدا جدا، لازم نفردها رقيق، لان انتي كل ما ترققي كل ما الفطيرة تبقى رقيقة، كل ما طبقات الفطير من جوه تبقى اكتر، فده هيساعد الفطيرة تبقى مورقة قوي من جوه. لما نوصل للحجم اللي احنا عايزينه هنبدأ بقى ان احنا ندهن سمنة لينة او زبدة لينة. مش هينفع خالص ان احنا نحط سمنة سايحة او زبدة سايحة. هنبدأ بقى نفرد السمنة ديت في او الزبدة في كل حتة، اطراف في النص في كل حتة ندينها كلها سمنة. وبعدين هنبدأ نلف رول بالطريقة اللي انتم شايفينها دي. دي الطريقة اللي بتبقى مشهورة اكتر في الافران، بيعملوا الفطير بالطريقة دي، مش بيشلتتوه زي ما احنا بنشلتته في البيت كده. بعدين هنبدأ ان احنا نقفلها كويس جدا بعد ما عملناها رول. حاولي تتأكدي كويس جدا ان انتي قافلاها بس عشان السمنة ما تخرجش منها بعدين. وبعدين هرجع اقسمها الى مستطيلات بالطريقة اللي انتم شايفينها دي. بعدين هرجع اخد المستطيل كده او الاسطوانة كده وهحاول ان انا اقفله من بره لجوه، يعني اقفل من بره الاول وبعدين ارجع اقفل من جوه. اتمنى ان تكون الفكرة واصله لكم وواضحة قدامكم. بعدين هرجع اسيبه برضو يرتاح، وهرجع افرد واحدة تانية، وهرجع اعمل فيها نفس اللي عملته في الاولانية. هسيبها ترتاح لحد ما اخلص كل الكمية معايا بالطريقة دي. نفس الخطوات اللي عملتها في الاولانية هي اللي عملتها في التانية، هي اللي عملتها في التالتة، هي اللي عملتها في الرابعة. خطواتها سهلة جدا، مش محتاجة تعقيد اصلا. صدقوني هو اصلا مش بياخد وقت. يعني اوريدي كمان لما تيجي تاكلي هتنسي اصلا ان هو سبب تعب، مع ان هو مش متعب اصلا. وبعد ما خلصت كل الكمية اللي معايا هبدأ ان انا اجيبها بقى افردها، بس هفردها على ظهرها، يعني هخلي الوش اللي انا طبقته ده يبقى فوق والتاني يبقى تحت. ممكن تفرديها على الرخامة على الكونتر وبعدين تشيليها تحطيها في الصينية، او ممكن تدينيها في الصينية مباشرة. وبعدين هتحطيها على النار، على نار هادية جدا. انا اشتغلت بطاستين قصاد بعض عشان اقدر ان انا انجز. هتسويها على نار هادية جدا وما تقلبهاش الا لما تحسي ان هي مسكت نفسها كده. حتى لو استوت بالطريقة اللي انت شايفاها دي افضلي قلبي فيها عشان يستوي كويس جدا من جوه. عايزه اقولك على معلومه اخدتها من فطاطري، فطير الطاسه بالذات، ان انا لما اجي اطلعه واجي احطه على بعضه هدهنه بعد ما يستوي بينه وبين بعض برشه من الزيت. بعدين اول ما يطلع واول ما يستوي لازم اغطيه كويس جدا علشان ما ينشفش. وبس، خلص الفيديو. سهل بسيط، طريقه سهله،
طريقه الشلتته سهله جدا. قدمي بقى مع عسل وطحينه مع اي جبن بتحبيها للفطار. ممكن تعمليه وتخزنيه في الفريزر زي ما قلتلك، وتطلعي منه 2 3 على قد الفطار. اشوفكم في فيديو جديد.